واش راه صاري، سقسيني البارح كيفاش بدات. تسمع قصتنا عقلك يدير arrêt، بديناها بفكرة وبيها حبينا نبنو البلاد. درت النية قلت من بعد كلشي بان، ما نخلي حتى مكان خلوني نحلم. كل مرة وين رايحين شقرب طالعين وهابطين ومازلنا واقفين، لا ما ننسى وين بدينا في الدايرة. أربعة كبار جوج صغار. حالو عليا يخيا. عطيتي كي اللي يحبوا. 20000 20. لا لا يا بدران انا لا لا علاه الحق راه. يا خو عطيني. او يخير دوك توصل تا ما يعطيلكش دوك تشوف. خويا الله شاء الله يحفظكم منا يا زود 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 باش ما نكثروش غاشي برك، هذا ما كان الله يرضى عليكم. هذا عنده problème في راسه. واش عنده problème؟ ما حبش يبيع لنا، ما حبش يبيع لنا. وجوز 5. اسمع واش ما حبش يبيع لك؟ كيما تحب انت ولا صاحبي؟ ت intervenir عليها. ن intervenir علاه ما نترفيوش على الحق، ندير لحية توشي. لا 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 يشري ال ticket تاعو. روح نحكي لك واش راه صاري. فين طلعوا فين انتم؟ مع اليد. لا لا ما سمعش لها بصح انا نموت انا. اكتبها هذيك هي. مسيو تفضل منا. dérangement هذا على بالك. علاه dérangement خويا؟ c'est un grand dérangement. علاه؟ تفضلي مدام. كيف علاه باش ندخلوا هنايا لازم خويا تفضل في قبرك. plusieurs pauses. الله غالب خويا، هذه هي خدمتنا. كيف الوقت على الغاشي. لا لا خويا حاشا مازال خويا. Monsieur les escaliers mécaniques تخلص عليهم 5000، انت تاني وانت تاني. وقتاش هذه؟ من اليوم la loi بدات اليوم. وراي la publicité تاعها؟ خويا مازال ما درناش. إيه كي ديروها قولي لي. خويا ما نقدرش نعطي لك ال ticket تاعك، خلصني 5000 انا اللي خدامه. مليحة من راسك والله. هذا نعيطوا له responsable. تقلقش خويا، ما تقلقش. تقلقش. اخينا واش المشكل تاعك؟ ربي يجازيك، واش المشكل تاعك؟ هضر معنا السي محمد. ده قيمنا كاع هذا وراه. شري ال ticket تاعك انت اخويا. مش شكون راح ترى ندير انا جمعية خيرية هنا. خلصتو مازال ما خلصتوش. خايف 500 5000 تاعي. عطيتو. استنى خويا عطيني ال ticket ديالك. انا استنى وانا واش راني ندير. كان عندكم chef service، عندكم chef service. يجيبوا نهضروا مع chef service، نهضروا مع chef service. سي محمد نهضر مع chef service، ورا chef service ما كاع نعيط لك نعيط لك. دوك دينا chef service. محمد اسنا اسنا دوك كاع ما نقرا. او يهضر في التليفون مشاك تشوف فيه. ايه جوز لي، عطيني جوز لي chef service. نجيب لك chef service. صح هضر معنا. لا خلاص خلاص. لا لا فيه شوية يا الاخت. خلاص ما تشوفيش لتحت. ما تشوفيش exactement عنده الحق. خلاص خلاص. يا ربي. وين تحبط la photo في triolet. Normal دوب نلحقوا ما طولش. حبسها خويا قول لي ولي. خلاص ما كانش. لا خلاص ما تشوفيش ما تشوفيش ما تشوفيش ما تشوفيش. ريحي ما جبتي تليفون concentré معاه. والله يما خويا قولها تحبس، قولها تحبس يما يما خلاص. خلاص خلاص خونا ما تعطيلاش ما بدك تحلبوا بهم. ماشي قضية خلاص c'est bon. حتى من راسهم ما يجريسيو. اعطيني ال ticket تاعها. ديما agressé خويا راني خدامه. وراي la publicité وراي خويا معليش خويا دوك نعيطوا ما تقلقش، عطيوني 5000 تخلصوا. نعطيك حتى دورو باذن الله. علاه خويا؟ انت راكي مليحة مع c'est une agression هذه. علاه agression حاشا خويا. Publicité لا والو تستناني في الطلعة تقولي لي 5000. خويا ال ticket تاعك من فضلك. شبيك هذا هبل؟ خويا دقيقة برك جان. معليش ما طلعش معليش معليش. نقول لك حاجة، انا حيت لي ticket والله ما راك رايح حتى تخلص 5000. معليش معليش. كل مرة وين رايحين شقرب طالعين وهابطين ومازلنا واقفين. روح عيطوا chef service. هذا ماشي la caisse ماشي خلاصو تيكيات منا راح منا. وشنو؟ خلاصو تيكيات منا. تيكيات منا. خلاصو تيكيات منا. جيب شوية من هيك تجي منا. خلاصو تيكيات. وليدي خدمتي. وشنو؟ وليدي خدمتي. لا ماني نسمع فيك واش راهم تيكيات راهم على راسهم. ها ورا ال chef service. راهم تيكيات على راسهم. او جاي انا محمد. شاهد لها ولا شي صبر يا خويا. روح نحكي لك وش راه صاير. يا عطيها بسقلها ولا ضربها هكذا شفطنها. عطيها بسقلها عطيها. عطيها. خلاص اختي يا خو شوف معاها يا خو انا خاطيني يا خو. يا خو شوف ما تعرف المفتاح تعرف العفايس هذوما يا خو شوف معاها يا خو. شوف معاها شدها شدها يا خو. شوف او صاحبك يعرف يا خو. شوف يا اخو. يا اخو كش ما تعرف انت يا اخو. وانا واش راح ندير لها يا خويا؟ تخبط يا اخو تموت طفله يا اخو لا تعرف العفايس يا اخو. ما نعرفش العفايس هادو هو خطرات صرالي هكا. دوك نوصلوا تحت. ما تمسنيش شنو يصرى يا اخو. يديونا للحبس يا اخو. شوف معها شوف انا خاطيني يا. اصبر شوي يا اخوي. حيه شوف شوي ده. ما على باليش يا خويا والله ما على باليش. هاي تنفس يا اخو. شوف لي يدها la droite يا اخو les battements de cœur. شوف. يا الله لطيف يا ربي. الو يا لطيف يا ربي. حط numéro تاع les pompiers. او عيطوا خلاص. périphérique عندها d'épilepsie واقيلا عندها crise. قولوا في la fantôme في la la fantôme. Je sais pas, ما عندناش le numéro des pompiers s'il vous plaît. خليه. كان جيت معايا agression بلا موس. خويا هذه agression بلا انت agressé خويا. كون جيتني بالملاحه نخلص 5000 من جيبي. ما تهضري بالملاحه على بالك بها 5000 اللي يجي طالع 5000 لكن مليحة من راسك. لا غالب خويا c'est la loi. واش ندير لك انا؟ واش من عطيني الحساب اللي تقول يا خو بدات اليوم ماشي انت اللي بعثني يا خو. انا نقول لك ما نخلصش غير قد ما هني. رايت la responsable هي تقول لي راه responsable هي. مسيو انا اللي responsable عليه. لا خويا حاشا ولا تكريسيني دوكا تقول لي انا عيط responsable يا خو. عيط responsable. انا نهضر معاه bien sûr. انت تهضر مع responsable خويا تعطيني 5000 نتايا تخلصوا les escaliers mécaniques مليون. يمد لي على ما واش دخلك. لو كل الناس بس ماشي كاع الناس. non non عطيني لا خلصوا خويا. خمسة تحبوا ديروا sport طلعوا في les escaliers à pied à partir de demain ان شاء الله نبداو نديروا sport. OK خويا راح عيط responsable. معليش نعيط لك ال responsable. نعيط لل responsable. معليش ريح هاني جاي نعيط لل responsable انا. الله يحفظك هذا ما كان. السلام عليكم. واحد فينا يهضر. هذا عمو حسن. عمو حسن صح هذا عمو حسن. جبت لها عمو حسن ماشي caméra cachée. Caméra cachée. روح نحكي لك وش راه صاري. سقسيني البارح كيفاش بدات. تسمع قصة. نوضوا هادينا نوض واحد فيكم غير انا. يا خويا ما انت انت تعرف يا خويا. واش نعرف انا كاع كيف كيف. ما فيه جدع كاع. كاع كيف كيف. يا خو انا اسمح لي يا خو. ils ont plainte يا نوضي تشوف. ما تحبسها. انا بان في شي حاجة ما كيكونش صاحبي حبيبي دم عليك يا اخو. شوف هكذا. هاي شوف هاي شوف. والله دقيقة تدخل. اصبر اصبر برك لهنا اصبر لهنا برك معليش. باش تدخل اللي يهضر معايا انا خويا. روح شوف وانا شحال عندي. هادي حالة كاع les familles. طلعت وهبط في راسي ومع الخوا بديت نافونسي. يعطيكم الصحة بارك الله فيكم. صحة فطوركم ورمضان مقبول إن شاء الله للجميع. صحة أبو حسن. السلامة. طارق ويحيى يا خويا حاجة في الشباب، قولوا صحة فطوركم صحة فطوركم. صحة فطوركم صحة فطوركم. قولوا لنا لا تخلعتوا. انا ما تخلعت والله. انا حرت هادو كاع شوف معاها شوف مع حرت، انا حرت مع روحي واش ندير. انا بعرف انه القانون نحترم القانون لكن على الكل، اما واحد يخرج واحد. شكرا. ماذا تقول للجمهور يعني في رمضان ان شاء الله تعالى؟ ان شاء الله ينهاد عليهم الصحة والعافية ويجعل البلاد هاي امن. شكرا حبيبي ومرحبا بكم في الجزائر صديقي. شوف قولهم صحة رمضانكم صحة فطوركم والعاقبة لها من الجاي ان شاء الله. ان شاء الله. همي ضحك همي بكي، هادي حالة كاع les familles، طلعت وهبط في راسي ومع الخوا بديت نافونسي. نوض واسمعني خدمتنا علم وتفكير، ما هو سقراط ني شكسبير، غير قرايه.